السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني الأعزاء، تحياتي لكم جميعا. هذا الفيديو خاص لكم بشكل شخصي، يعني كل متابعيني، أصدقائي، كل أبناء اليمن عامة وأبناء عدن خاصة، كل الحب والامتنان لكم، كل هؤلاء الذي شاركونا ألمنا وأيضا شاركونا فرحنا. أنا أحب أقول لكم، خاصة الأشخاص الذي يشكرونا في التعليقات، أنت عملت، أنت سويت، تمام والشكر، لا، الشكر لنا كلنا. أنا بدونكم ولا حاجة، واشتي أقول لكم أن نحن في ميزان واحد بالحجم، إحنا في ميزان واحد، أو ربما أنتم ميزانكم أكثر مني، والذي عملتوه والله أكثر مني. أنا بدونكم، بدون مشاركتكم، بدون دعمكم، كان صوتي ما راح يوصل حتى 1 كيلو، كانت مجهوداتي راح تروح سدى. ولكن بفضلكم، طبعا بعد فضل الله، حطيتوا يدكم في يدي وآمنتوا بكلامنا وصدقتونا وشاركتونا، خاصة الأصدقاء القدامى اللي تقريبا من حدود أول ما ظهرنا تقريبا حدود 9 و10 سنوات وهم مؤمنين بكلامنا ولم يشكوا فينا، وأيضا الأصدقاء الذي تغيرت أفكارهم والذي ساهمنا بتغيير أفكارهم، تصحيح أفكارهم، لهم الشكر والتقدير. وأيضا هم مشاركين معنا، كل شخص شارك المنشورات، كل شخص شارك الفيديوهات، كل شخص حمل فيديوهات نشرها بالجروبات أو باليوتيوب. وعلى فكرة طبعا أنا ما عندي صفحة باليوتيوب، بس عشان التوضيح، كل الأصدقاء الذي أخذوا الفكرة وتكلموا فيها بطريقتهم الخاصة، كل هؤلاء نحن في ميزان واحد، وهيب الصهيبي بدونكم ولا حاجة. أنا لو أظل من الآن إلى ساعة إلى ساعتين إلى بكرة، والله ما راح أعطيكم حقكم. الشيء الذي يقدر أن أعطيكم إياه أنه مثل ما أنتم واثقين بي، أنا سوف أظل على هذا العهد. العهد الذي ممكن أعطيكم إياه العهد الله، أنه نحن بنظل على هذا المبدأ، ما راح نتغير، ما حد يقدر يشترينا، راح نظل يعني مع الشعب، ما يريد الشعب، مع خدمات الشعب، مع خدمات البلد نفسها، وخاصة عدن الذي نحن منها، تمام، مع الخدمات، مع مشاريعها، مع بنيتها التحتية، تمام، مع إصلاح البلاد بكافة مرافقها. وراح نكون ضد الفاسدين. احنا معنا الآن مشوار طويل في وجوه جديدة بدي. الفاسدين من مدراء مديرية، من محافظين، من وزراء، من مدراء مصالح معينة، كل أي مسؤول في أي جهة فاسد أو فاشل أو تبع جهة معينة، نحن بنظل على هذا العهد بعدهم ولن نرحم أي أحد. والناس الذي تعتقد، جماعة المجلس الانتقالي، أن نحن ظهرنا من أجل تحطيم المجلس الانتقالي تبع جهة معينة، أو من أجل تحطيم وعناد أو مشاكل شخصية مع قيادات المجلس الانتقالي سابقة، أنتم كنتم خاطئين، قسما بالله كنتم خاطئين. تريدوا أن تصحوا من خطأكم، حياكم الله، يد بيد، ما في أي مشكلة، والمسامح كريم. ولكن الشيء نثبت لكم أنه أنتم على خطأ. إحنا ظهرنا من أجل خدمات، من أجل إرادة الشعب، من أجل إصلاح البلد، وبنظل هكذا مع الناس بدون تطبيل. ممكن نمتدح، ممكن نشيد بحاجة بسيطة بالعقل، فنكون نحصف حصيف. وأنا أقول للناس كونوا احصفوا عندما يكون في مسؤول يعمل شيء معين في جهة معينة، ممكن نمتدحه بس بحصافة، مش باستماتة نطبل له ما عاد باقي إلا نمسح له الجزم، لا، لأنه التطبيل بشكل كبير يخلق الدكتاتورية، يخلق شخص دكتاتوري ويشوف نفسه وبعد كده يعم في الأرض فسادا. لا، سوى شيء معين كويس نمتدحه علشان نحفزه فقط، تحفيز. والمسؤول الذي بيرقد وبيفشل، هذا ما نشتيه، وبعده الفاسد بعده. فأنا نريد أن نتكاتف ونفتح صفحة جديدة، كلنا مع بعض، كلنا أخطينا، كلنا، أنا أخطيت، أنت أخطيت، كلنا أخطينا. الغلط الأكبر أنك تستمر في الخطأ. لا، تعال يا أخي، أنت أخطيت، تعال يا أخي، كلنا أخطينا، يمكن يكون خطأنا أكبر منك، لكن يا أخي تعال قربنا يا أخي، إيش بتخسر؟ قربت هؤلاء 10 سنوات، فين ودوك؟ جحر الحمار، مع احترامي يعني. تعال ولا شيء منك حاجة، ولا شيء تطبلنا، لا، احنا الحمد لله يعني انطلقنا بدون تطبيل، والناس كلها تعرفنا، وما حد يطبلنا
بدون تطبيل. لا نريدك تطبلنا، بدك تشارك. ومش ضروري يعني تشارك منشوري علشان ما يطلع وهي الصهيبي عندك في الصفحة. لا لا، خذ الفكرة، خذ الفكرة إذا عجبتك. أنت بس حاول إنك تاخذ الفكرة، تاخذ الفيديو تسمعه، وتاخذ المنشور مثلا وتفهمه وتدخله عقلك. لا تدخله قلبك، ولا تدخل فيها المشاكل الشخصية. تدخله اقتنعت، شفتها مطابقة للواقع، يا أخي اتكلمها بالطريقة التي أنت تريدها، اكتبها بالطريقة التي أنت تريدها، لأنه برضه خدمة. احنا نريد خدمة، ما نريد مكافأة منك، ولا نريد أن نشتهر. ايش اسوي بالشهرة؟ حقنا الصفحات بدون فلوس، بدون أرباح. هذا للعلم يعني. أنا صفحاتي كلها بدون أرباح، ولا أريد أرباح. عارف ليش لا أريد أرباح؟ راح أجيب فلوس. أنا صفحاتي منشوراتي وفيديوهاتي توصل ل 500,000 700,000 250,000 300,000. أنا لو في كل أرباح بكسب، بس أنا ما أريد، مش لأني ما أحب الفلوس لا لا، ما حد يكره الفلوس، لكن أنا عندي رسالة. أنا عندي رسالة. الرسالة دي ما أريدها تتوسخ بالفلوس، لأنه أنا لو فتحت الأرباح بعد فترة لما تجيني الأرباح وأشوف الدولارات، ممكن بعض الفيديوهات أسويها من أجل الأرباح، عشان المشاهدات، حركات بركات، أو أشياء ممكن تلفيق من أجل الأرباح، لأنه خلاص بتكون صفحتي قوية. أنا ما أريد حتى يعني 1% يدخل في قلبي إنه هذا الفيديو يخدم شيء معين. أنا أشتي حق الفيديو نفس مبدئي من سنوات طويلة، هي رسالة خدمة للناس وخدمة لبلدي فقط. إن شاء الله ربي بيكافئني عليها عند الله إن شاء الله. وإن شاء الله إنه تقدير من الناس، فقط مجرد تقدير من الناس، والتقدير أنا أشوفه موجود. وإن شاء الله الواحد إذا رحل على الدنيا يكون عنده تاريخ، يكون عنده بصمة، شيء عمله لبلده والأهله والناس. أخواني الأعزاء، أنا ما أطيل عليكم، أكرر حبي وامتناني لكم، وعلى العهد باقين. السلام عليكم.